كبة بالصينية وحدة من الأطباق اللبنانية المشهورة. اليوم عجنة اللحمة مع الحشوة طعمة ما رح تنسوها. خلينا نبلش. 400 جرام من البصل بنقصهم 4، كمان قصة بالنص على جنب. ميكسر نفتح نحط البصل جوا. عندكم 10 وراق من الحبق، 15 ورقة من النعناع. منسكر، مندور، منطفي، نفتح. هيدا مزيج البصل اللي بدنا نحطه مع عجينة اللحمة. بنحطه بوعاء وعلى جنب. هلا للحمة كرمال العجينة بدنا اياها هبرة بقر كيلو واحد مفروم ناعم. بنحطها بقلب وعاء كبير. كيلو اللحم، نرجع بنزيد البصل اللي فرمناه بالميكسر، ملعقة كبيرة من المردكوش، 4 ملاعق من الملح، ملعقتين من سبع بهارات. السبع بهارات هي خلطة من المطيبات اللي بنستعملها نحن بلبنان، بتضيف طعمة كتير طيبة للأكل. إذا عبالكم تعرفوا هالخلطة كيف تعملوها ببيتكم، فوتوا على الديسكربشن تحت الفيديو لحتى تعرفوا كيف. برغل أصفر ناعم امبارح غسلناه، نشفناه مزبوط بالإيد، عصرناه وحطيناه بالبراد لمدة 12 ساعة على القليلة. هيدا بيخلي حبة البرغل تنفش شوي، تطرى شوي، هيك بتصير أسهل معنا لحتى ندعكها مع اللحمة. بنحطها مع المزيج 650 جرام من البرغل. بنغسل ايدينا. عنا بدنا نزيد 3 مكعبات من الثلج، والثلج رح يفوت عليها شوية رطوبة للخلطة لحتى تنعم معنا أكثر. بنبلش دعك. نخلط بحدود 7 ل 10 دقايق لحتى نتأكد إنه المزيج كله لقط على بعضه، صار عجينة متكاملة مثل ما نحن بدنا إياها. وهلأ بعد 10 دقايق شوفوا العجينة قد ايه صارت ناعمة، داب الثلج والبرغل خاوى مع اللحمة. وهلأ صار فينا نشتغل على الحشوة. على جنب بصلة بنقص طرفها أول شي، نقلبها لميلة تحت، بنقصها بهالشكل، بنحطها على بطنها. دايما بنخلي قاعدة البصل ما بنقصها كرمال لحتى ما تفك عن بعضها. وبهالشكل بنبلش نقص شرحات صغيرة، ما بنوصل على القاعدة. نرجع نبرم بهالشكل، نمسكها مثل طابة التنس، ضربة صغيرة بالسكين بالعرض، كمان وحدة تانية على الواطي. خلوا دايما اصبعكم هيدا اللي عم بيتحكم بالسماكة، بنلقي السكين عليه وبننزل بهالشكل، وهيك بنكون عرفنا اسهل طريقة لحتى نفرم البصل ناعم. نرجع بنحطها على بطنها بهالشكل، بنكمل فرم، وهيك ما بنكون اهدرنا شيء. 800 جرام من البصل على جنب. طنجرة على النار بندور تحتها 4 ملاعق من زيت الزيتون. نرجع بنزيد البصل على مهل، نخلط البصل على نار قوية دايما لمدة 3 دقايق. رشة ملح، وهيدا الملح هلا بيساعد مع الحرارة البصل لحتى تفتح الخلايا تبعه، تكب المي لبرا، ويوصل الحرارة للسكر يلي بقلب البصل لحتى يتكرملوا. وهلا بتشوفوا من بعد فترة كيف رح يتحول لونه للون ذهبي لحتى يضيف طعمة كتير مميزة وطبيعية لهالخلطة. من بعد 3 دقايق على نار عالية، كمشة من النعناع الأخضر لجوا، نخلط آخر خلطة، بنوطي النار على الآخر، بنغطيها لمدة 10 ل 15 دقيقة. وهلا بعد ربع ساعة بليز
شوفوا شو عم بيصير، شوفوا وقت نخلط كيف بيتغير لونه للبصل على السكر المحروق. جربوا حفوا كل شيء بقلب الطنجرة بالكعب، لأنه هيدا السكر الطبيعي اللي طلع من البصل هو اللي رح ينكهها كلها. ليكو ملا لون، ليكو ملا نكهة رح تضيف عليها. وهلا للحمة الحشوة 800 جرام من اللحمة بقر هبرة، بس هالمرة 20% منها من دهن الغنم، وهيدا اللي رح يضيف عليها النكهة والريحة الغير شكل لهالكبة. منزيدها فوق البصل، نخلط اللحمة والبصل مزبوط لحتى يعملوا مزيج. شوفوا البصل كيف عم بفت، ما بتصدقوا الريحة اللي عم تطلع عنا هلا. دهن الغنم اللي عم بيضيف عليها الريحة الغير شكل، والبصل يلي مكرمل منه لحاله طبيعيا كمان رح يعطي هالطعمة الممتازة. خلينا نشوف. أول شي بنزيد عليهم ملعقة ونص كمان من السبع بهارات، ملعقة ونص من الملح، وما عم نكتر كتير ملح لأنه كترنا بالعجينة اللي حضرناها من الأول. وبنرجع من بعدها أهم مكون واللي هو ربع كوب من دبس الرمان. نخلط خلطة صغيرة، بنطفي تحتها ونطلع لتبرد. حشوة بردت بنحطها على جنب، وهلا بنبلش نطبق الكبة. بنشيل كبة وبنمدها بكعب الصينية. تأكدوا انه ما تتعدوا سنتي واحد لكل طبقة. من بعد ما تأكدنا انه السماكة توحدت كلها بكعب الصينية، ناخد شوي من مية الثلج، بنبلش نمرق الوجه بس لحتى يملس معنا بهالشكل. للحشوة بنقربها على الصينية، بنحطها شوي شوي فوق الطبقة التحتانية. بس شوفوا هالحشوة من شكلها فيكم تعرفوا كيف رح يكون طعمتها. بنزيد تقريبا سنتي للسنتي ونص من الحشوة قبل ما نبلش بالطبقة الفوقانية. بنحضر ورق الفرن، رح أعلمكم طريقة لحتى ما تغلطوا فيها. الطبقة الفوقانية ناخد شوي من عجينة الكبة، بنحطها بهالشكل، نكبسها شوي، نرجع بنحط ورقة تانية فوقها بالشوبك، بنرقها شوي صغيرة هيك لحتى نضل نقدر قاشعين السماكة يلي نحن بدنا اياها. وهلا بدها تكون تقريبا صارت كلها مع نفس السماكة، بنشيل الورقة من فوق، بنقص شقفة صغيرة، بنشيلها ونحطها بقلب الصينية بهالشكل، نرجع شقفة تانية كمان بهالشكل، كمان شقفة ثالثة بهالشكل، نعمل عجينة تانية ونسكر هالفراغات ليصير عندنا طبقة فوقانية على سماكة سنتي. من بعد ما حطينا شقفة كبيرة بنعبي هالفراغات اللي عندها اياها بشقفة صغيرة قبل ما نبلش نملس الطبقة الفوقانية. بنغط ايدنا بمية ثلج، بنبلش نسكر هالفراغات كلها ونوحد الطبقة الفوقانية بهالشكل.
من بعد ما تكون الطبقة الفوقانية مالسة على الآخر، ناخد سكين منقص بهذا الشكل أو بالشكل اللي بدكم إياه، لأنه عنا وقت نعمل الكبة أحلى شيء هو آخر شيء بالتزيين. وهلا من بعد ما نكون زيناها مثل ما بدنا، بنحضر مثل قناية صغيرة على الطرف، بيرجع نجيب السكين ونتأكد انه بالسكين فلتنا اطراف الكبة عن الصينية، سكين على جنب، جورة باصبعنا بالنص، شوية زيت زيتون بالنص بهالشكل وعلى الطرف، وتأكدوا انه زيت الزيتون عم بفوت بين الكبة والصينية كرمال ما تلزق معنا. وهلا على فرن محمى 200 درجة لمدة ربع ساعة. بعد ربع ساعة رجعنا حطيناها 10 دقايق من فوق، بس شوفوا شو طلع معنا.